هيدا الشاب كان عيد ميلاد بيو، فراح اشترى كيك وبده يهديه تليفون. قال كيف بهديه؟ راح يحطه بقلب الكيك. ما راح تصدقوا النتيجة بالاخر، وما راح تصدقوا بيو كيف راح يتفاجئ. تعالوا نشوف سوا. okay، حط التليفون بقلب الكيك وهلا عم بعمر الكيك فوق بعضه. بتحداكم اذا كنتوا قد هيدا التحدي تكتبوا لي بالتعليقات شو نوع تليفونكم. بتحداكم لانه بس القوي فيكم رح يكتب. بدي اشوف كل واحد منكم شو نوع تليفونه. خلينا نشوف هلا الكيك وخلينا نشوف ردة فعل بيو بالاخر كيف رح تطلع. الله يرزق كل واحد بيعمل like وحركة ال explore، اجدد تليفون بالعالم، بس يلي بيعمل like وحركة ال explore الله حيرزقكم احلى تليفون، اذا مش هلا بعدين. wow، ليكو الكيك قد ايه حلو. اذا الكيك حلو حطوا like، واذا بتحبوا بيكم حطوا like وتابعوني. وين ردة فعل بيو؟ رح نزلها قريبا، انطروني.